إن ندوات البركة أدت دورا كبيرا في ترقية وتطوير الصناعة المالية الإسلامية، وكنت في بداية عمري هذه الصيرفة صاحب الشيخ صالح كامل رحمه الله سبحانه وتعالى، وكان في بداية أمره قد يعقد هذه الندوة ويجمع العلماء في عمارة الدلة البركة، وكان يشارك المناقشات بنفسها ويستمع إلى كل ما يجيء في هذه المناقشات، وكان يتمنى أن ترتقي الصناعة المالية الإسلامية حرفا ومعنى، وكان رحمه الله سبحانه وتعالى يخص الهيئات الشرعية على ذلك، وهذا من صدقته الجارية. إني أشكر القائمين بالبركة بإقامة هذه الندوات التي صارت مرجعا فقهيا وعمليا لجميع المصارف الإسلامية، والحمد لله. ونحن نستفيد بقرارات الندوة في مجلسنا الشرعي للمؤسسات المالية الإسلامية التي تصدر مع المعايير الشرعية، وأن هذه المعايير الشرعية قد أحالت في كثير من المواضع إلى قرارات ندوة البركة بفضل الله سبحانه وتعالى، وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يجزي القائمين بها خيرا، وأن يسدد خطاهم، وأن يهديهم إلى سواء السبيل.